ياسر الزابيري، ياسر الزابيري يطلق الضربة الأولى، الجول الأول. مع العرضية، جول جول. واش انت مريض؟ واش من نيتك؟ واش ما عندي ما يدار لهاد الدرجة كتسناني نجيب لك ملخص ديال البراش لاعبين كره؟ المنتخب الاول بكرو ما كنتفرجش في دين امهم. لا لا، ما تكعاش اصاحبي، بلاتي بلاتي، معايا واحد 2 دقائق. انت عشيري صافي، ولينا 20 من دابا. هبط دير معاك abonner وتسنى واحد 2 دقائق نوريك شكون خاصو يفرح، واش حنا ولا كوريا. دابا تخيل معايا هاد المنتخب ديال البالك ربح كاع الماتشات، يلا وداو كاع هاد كاس العالم، ومن بعد انا وانت غنبقاو مقودة علينا. اي لعيبة درنا ليها يدينا بغينا نشريوها كتعضنا، واي مرضى تقدر تصفيها لينا، واي واحد في يدو مقدار ذره من سلطة يقدر يبهدلنا. في حين ان المواطن الكوري عاش بيه خميرين هاني شاكر كاظم الساهر، ما خصو تا خير، كلشي موفر، كلشي موجود، salaire ناضي، سبيطارات مزيانين مجهزين، الشعب كامل تقريبا عنده تغطية صحية، تعليم ممتاز، حرية التعبير، فرحانة وكتزغرت. الحريات الفردية وحقوق الإنسان دايرة الحفلة وكتشطح. المهم حنا ربحنا منتخب شاب حمر لينا الوجه، ولا عزاء للحاقدين. الكوريين خليهم ياكلوا الكلاب ويشطحوا على هاد العجب ديالهم، اش داهم لشي كرة؟ الكرة حنا مواليها. كيفاش نتوما وصلوا ال demi-finale ديال Coupe du monde 2002؟ ويلي هي بحالنا، ولكن حنا دينا ميدالية برونزيه في اولمبياد باري، نتوما داوها في اولمبياد لندن. ما يمكنش. وصلوا لنهائي كاس العالم للبراش 2019. ويلي اش كتقول انت؟ في الكره هما احسن منا، ولكن حنا عندنا مبونو مول الضحكة اللي كيضحك على الزامر بوكم، حيت عندكم الموازين مختله. لا ماشي هادو الناس فاش كيبنيو الدار كيبداو من الاساس، لا ماشي هذا، ماشي كيبداو من السطح. فكروا شوية قبل ما يزيدوا في التفكير. يلا شفتكم الشوافه، تهلاو.